صور بتوضح قد ايه قوة الطبيعة. تعالوا اوريكم بسرعة. صورة شجرة تبتلع صندوق البريد. صورة عاصفة رعدية من سحابة خارقة بتغطي أحد الحقول. دي بقى صورة حمم بركانية كأنها مشهد سينمائي تحفة. شلالات غودا فوز في أيسلندا من أجمل الشلالات اللي موجودة في العالم. صورة انفجار بركاني من الأعلى. واو، ده بقى قنديل بحر ضخم جدا، شايفين عامل ازاي؟ صورة طبيعية تحفة جدا. صورة الكثبان الرملية بتبتلع أحد الطرق في دبي، منظر خلاب. اوعى تنسى سبسكرايب وفعل الجرس.